بشرني يا موطني، قالوا لي ما مرتاح، وقالوا لي طاح الولد بس العلم ما طاح، وقالوا لي بختك زعل وفجر القهر صبحه، وقالوا لي مات الفرح بس الزعل صالحه، وقالوا لي مات الوطن وقريت يا موطني يا موطني ما قلت انا الفاتحة. خاف سكوت عاد نموت، احنا رباط الحرية للتحرير للتغيير، صحنا وقلنا سلمية لا من خاف من نلعب، طلعتنا مليونية عدنا رجال تنهى جبال وما تهزها الدخانية، اغلى من امي وابويا عندي قاعد